شو قصتك انت والتابوت يا زلمة؟ ليش ما رح ينفتح؟ ينفتح حسب الاصول. هدي شاهين، الوطن بيعرف ان التوابيت ما بتنفتح. واذا قلت لك بدي اشوفه عم ينفتح؟ اسمع.